عليكم، اخباركم كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا في احسن الظروف وفي احسن الاحوال. كنا وصلنا يعني مولاي يعقوب وزرغون، هنا شوفوا الاجواء كي دايرة. خرجنا حتى العشية ما شاء الله، واخا كاين الصبر ولكن الهوا في العشية بحال هكا. طالعين على سد سيدي شاهد جامع الفوق. شوف الكرموس، شوف شوف الشجر ديال الكرموس، هذا الرمان. شوف ما شاء الله الكرموس كي داير. راهو تالي عند البخاري بوبوش. راهو شوف بلاتي نصور لك هنا الشجر ديال الرمان، ديال الزيتون، ها هو. وكاين الكرموس، ها هو الزيتون. شوف كلشي داير الزيتون. ما عرفتش علاش الزيت عندنا غالية، ما عرفتش. المغرب كله زيتون، حتى هي النواحي عندنا حنا كلشي زيتون. والزيت وصلت 100 درهم، والله ما فهمت حاجة. يعني عندنا الخير ما شاء الله. شوف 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 الكرموس كي داير بهاد شوف شوف الكرموس باقي ما كاينش، كاين الباكور. الكرموس باقي ما واجدش، ها هو يلاه يلاه داير، ها باقي ما طايبش والله. الزيتون ما شاء الله. شوف كلهم هادو، راه واحد الدوار تيبان لي، هادو كلهم هنا عراس. يمكن وصلوا هم اصلا لان خوالي ما وصلوا. نبغى ماشي الجو راه واخا الصيف ما شاء الله. عندهم شوف الشجر كي تيدير، كاين الهوا. وهنا كلشي مطلع الماء، ها طلع له من الواد، طلع له حتى الديور اللي تيقضيو بهم، وهذا تيسيقوا به، تيغسلوا به، تيديروا به كلشي. وكاين السقاية اللي تعمروا بها الماء، يعني الماء موجود. العراسي كاين، كاين العراسي هنايا، هنا العراسي، هنا الزيتون العراسي حتى الفوق. راه حنا دابا طالعين للسد، وغادي نشارك معكم ان شاء الله السد وزال. هادي دخلنا مليم، عرفتي شحال ديال الطريق ضربنا، تتمشى كاع تتحسب هاد. وغادي نمشيو من هنا ورا الطريق، راه فين غادا، راه فين هي، راه فين غادا حتى للسد الفوق. هذا سد سيدي شاهد، يعني نواحي ديال زرهون هادي، الزيتون الكرموس كلشي كاين هنا ما شاء الله. الهوا كي دايرة، شوف الهوا كي دايرة، راه كاين الماء، ها هو كاين الماء، الصبر كاين الماء. يعني ناكلو مزيان. شوف صافي سخنة طويلة ولكن مزيان. شحال ما تمشينا نديرو رياضة، تمشينا تتمشاو بحال هكا دايما كنبداو على الركابي ونعيا، درنا الرياضة، درنا la marche. حنا قربنا صافي، قربنا نوصلو تما كنا راه فين ديك الطريق كلها، حنا باقيين غادي طالعين. راه الماء الوسط، كاين الواد. هادي راها 8 ديال العشية، 8. الفوق. راه تيبان شي وحدين لهيه تيصيدو، تيبانو لهيه حيت تيصيدو فيه. تيجيو الناس. كاين الجهة من لهيه كاين الشوايه، كاين الناس يجيو من كل بلاصه، من فاس، من مكناس، من تيجيو لهنا. ولكن اللور ديال السد ماشي هنا. شو كداير الدنيا غزاله. عرفتي الفوق الهوا تطير. راه فين بقاو العراصي. شوف الجبل الفوق عاد خاوية الدنيا. هنا سادين، يعني تعطيو غير الناس اللي تيعرفوا بحال دابا ولين هنا تيكونوا معروفين ولين البلاد. اما البراني ما تيدخلش لهنا، البراني تيمشيو لبلاصه اخرى اللور، يعني البلاصة اللي مسموح فيها. اما هنا لا، هنا خطر. هنا الله يسلم باش تطيح شي واحد ولا هبط يعوم ولا شي حاجة راه تيغرق. يعني موالي البلاد راهم عارفين تيخليهم يدخلوا لهنا. هذاك علاش سماو السد على داك السيد. راه فين هو داك الجبل سميتو السيد الشاهد، سماو السد تا هو سيد الشاهد، سيدي الشاهد. راه بحال هذا فين كنا، والادارة ديال السد راه فين هي. راه الماء فين كاين ديال السد راه فين هي. راه تيبان. عرفتي واحد الهدوء، هاد الهدوء والراحة نفسانية، انت تحس براسك مرتاح. خصوصا عرفتي في الربيع تكون هنا، تكون هي كلها خضرة. هاد الجبال هادو كلهم تيكونوا خضر كلهم. وهذا ما شاء الله عرفتي كان ربيع. دابا الصيف هكا تيكون، حتى الصيف تيكون الجو متلطف. هابطين شوف شحال 9 هادي، يعني بالنسبة طلعنا حنا العشية، حنا هابطين دابا. الأجواء زوينة إن شاء الله. المغرب ديالنا الله يحفظو صافي، الله يحفظو، لأن كل بلاصة باش تتمتاز. البحر في بلاصتو، الجبل في بلاصتو، كل حاجة في بلاصتها. هابطين شو الهدوء. هبطنا من السد، هاد واحد الهدوء ان شاء الله. وصافي شوف هنايا كاين الماء، هنا كاين الواد، هذا كله قصب تيكون هنا الماء.